الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معكم مريم من قناة نجم جيمر. أنا أخته عم بصور. بتقولي إنه نجم هلا مريض ما بيقدر يصور، لأنه هلا نجم مريض ما بيقدر يصور. ثانية عشان تحكي الفصحى، احكي. ثانية وحدة. لا. على أي حال أنا بصور فيديو. على أي حال، على أي حال عم نحط السخانات أول شي. لحظة، شو صار؟ اجى creeper ثاني. لا لحظة شوي. أنا اجانا creeper وأنا عم شباب أنا وأنا هذه الحلقة أنا ما راح أصور، أختي راح تصور. علي سامحوني. okay شباب، هلا حاول انك تنزل تحت وتجيبها ثلاث حجرات زي. طيب هنا. هلا okay. عندك هون. حنام اول شي الصبح. هاي هلا okay okay. لا لا، بس بابا شو عندي سعودي المشكلة. تحكي سعودي. أنا عم بحكي بالسوري. احكي سوري خلاص. طيب صحيح الحكي السوري الحكي. طيب هلا استنى. هلا حنطلع برا، حنقتل زومبي. Zombies لما زومبي زلعت creeper بيقتل حاله كف، قتل حاله كف زلعت creeper. هلا شوي ثانية، معنا كتير خشب. على فكرة هذا البيت اللي عندي نجم صغير كتير، صعب لسه فارة. هذا بيت فارة بيكبر بيت. بس أنا بعرف إنه مخزن هيك، هو عنده مخزن يعني هون أشياء بيجي وقت يكسر فيها، ما بعرف شو، ما بعرف كثير منيحة. إيه لا هوري. وأنا مرة كنت عم بلعب مع نجم بال lucky block. لا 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 لا، انفجار، فات عليه زومبي. انفجار. نسيت إنه في هون مي. فيه، أو لازم أطلقه ولا هو بيطلع لوحده؟ يا ماما يا ماما يا ماما يا ماما يا ماما. تعالوا lucky block هدايا. طبعا كان lucky block، كان lucky block هدايا. هلا اشوفه. لا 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 لا. ليش حيطلع لي كف الزلال العالمي؟ انا خربت له كل شيء اصلا، خربت له كل شيء، حخرب شوي تاني كل شيء. كان ال creeper فجر وانا ما خربت شيء. طيب هلا هنشوف الحجر إذا جهز. طبعا جهز. هولي إذا بدي أشتري أي حدا، بدي أشتري ألف حجر. لا لا ما صعبة على الآخر، صعبة على الآخر. هاي غيره ديك، هذا طبل هذيك يمكن بيانو، ما بعرف شو. لا ايه هذيك بيانو، هذا طبل. طب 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 طب. هذيك بيانو صوتك. هلا هنا هنا تعالوا، بلشت الجوع. لحظة بدي أورجيكم شيء. عملوا رجم يمكن هو عم يصور فيديوهات، ما بتذكر أنا هيك يعمل، بس مي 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 النهار spider. أبو الهرج، يا أبو الهرج، تجي مع على السوق. أمزح، أنا بدي أروح مع السوق. أبو الهرج ما يبين عمل. أبو الهرج ما بيقبل يعمل شيء. أبو الهرج كسول. أول شيء تشتركوا لي بقناتي. لا خلص محيت صحيح. لا لا تنسوا تسووا like وتشتركوا بقناة نجم Gamer. اليوم كان معكم مريم من قناة نجم Gamer. يلا مع السلامة. طبعا تشتركوا إذا ما كنتم مشتركين. لحظة أنا خلوني أقولها، معلش جيت جنبها لقيتها عم تقول جملة كلمة. يلا لا تنسوا like واشتركوا في قناتي، كان معكم نجم من قناة نجم Gamer. يلا مع السلامة. مريم بالقناة نجم Gamer. طيب يلا نجم. okay نجم مريم. لا تنسوا like واشتركوا. كان نجم كان عم يشاوشنا يا جماعة. ما كان عم يشاوشنا، امزح. كان معكم نجم من قناة نجم Gamer. يلا مع السلامة.